فكرة جديدة لأطيب ترويقة أو عشاء خفيف. ممكن تجهزيها بثواني بطريقة كتير سهلة، بمكونات موجودين داخل أي بيت تقدري تحضري أطيب ترويقة وأطيب عشاء. ما بخبركن الريحة شو طيبة، فكيف الطعمة. جربوها وادعولي. ليكو. بتعرفوا كيف حضرنا هذا الصحن؟ تابعوني للآخر لتعرفوا شو حطينا وكيف سويناها. أول خطوة بدنا نعملها هي بدنا نحضر الخلطة اللي بدنا نغمس فيها الخبز. عندي 3 بيضات، بدي أحط ملح، يعني هو الملح والبهار انتوا على حسب ما بتحبوا. يعني بدي احط بقدونس مفروم، فلفل اسود، بدي احط لك كمان شوي هذا الحب، البهار الحب شوي. بدنا نخلطهم منيح. شايفين كيف صاروا؟ نخلطهم منيح. هلا بدنا نحط هذه الخلطة على جنب، وبدي اقطع الفرنجة. بدي بلش اقطعه شرحات هيك. شايفين منن كتير سماك ولا رفيع كتير. هلا بدي يصير غمس الخبز بهذا الصوص وحطها على الصينية. ليكوا كيف صار شكلهم. هلا بدي احط على كل قطعة يا اما شقفة زبدة او زيت او سمنة، يعني انتوا الموجود عندكم فيكم تحطوا. هلا بدي ابرش جبنة موتزاريلا، تشيدر، يعني اي جبنة للبيتزا بتسوح بتحبوها انتو، اي ماركة مهم تسوح. بصير بدي احط هيك على الوجه. بعد ما خلصنا توزيع الجبنة بدنا نوزع البيبروني. وهيك صار شكلهم النهائي. اكيد الكبار حطيت لهم قطعتين والصغار حطيت لهم قطعة. اوكي، وهلا بنجهز الفرن على حرارة 180 درجة بالرف الوسطاني من فوق ومن تحت ليتحمروا وتسوح الجبنة
وبيخلصوا. شوفوا لي على هالمنظر ما احلى، بشرفكن ما بشهوا، يعني ريحتهم تجنن. شوفوا الجبنة كيف سايحة.